فبالتالي هو الوحيد اللي يقدر يمرر صح، او افضل لعيب يمرر صح. ادي عاشور يلعبها على طول لسيد معوض والعرضيه ويوقفها. الله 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 يا عماد، الله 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 على الكرة الحلوة ديت، لفة ولفة. بص حضراتكم، لقطها هوب وهوب هوب هوب هوب، وعماد متعب، وهدف عالمي جميل جميل. عماد متعب لشهاب بركات، فتح جبهه اهو، فتح جبهه كانت مقفولة في الشوط الثاني وعدى، عنده المقدرة ويلعبها بالعرض. الله الله وهي رايحة، قلت الله الله فضل فضل وهي رايحة. شفتوا بقى التغيير اللي حصل؟ الجبهة اليمين كان في الشوط الأول مقفولة، ادي بركات فتحها في الدقيقة 73، في الدقيقة 73 2-0. بصوا بقى، بصوا المهارات بتاعت اللعيبة، وبصوا ادي واحدة لعبها هوا والتاني ايه بيمرر. قبل كده كانت مقفولة وقلنا كانت مقفولة، وبركات فرجها وفضل عملها، ويا ولد جدا. انما الدفاع وحده ما يفتش، وانت يا شهاب بقى، وشهاب وهدف يا وانت يا شهاب بقى، وهو ربنا بقى اللي مأخر الدنيا عشان خاطر شهاب، عاوزه يخش التاريخ. فين يا شهاب؟ ادي شهاب اهو، شهاب اهو، شهاب اهو، وشهاب اهو، والهدف الثالث شهاب اهو. ربنا عمل السيناريو عشان يكرم النادي الاهلي، ويصفر على طول دوري الحكم الوفاري الكف بصعود النادي الاهلي الى الدور الثمانية بعد ما حقق 3 اهداف عظام جدا جدا جدا.